Bonjour, bonsoir, au revoir، يعني au revoir, au revoir. انا غير au revoir اللي نقولها، بغيتو تبغيو بغيتو تكرهوا. البنات كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. توحشتكم قد الدنيا. راني فرحانة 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 فرحانه، راني فرحانة بزاف. شابه كي الناس اللي كانوا خارجين من ال restaurant يقولوا لي سندس الله يخليك لمينا في ال réveillon، ديري لنا في ال réveillon تلايمو. راني نخمم فيها. انا في الحقيقة راني دايرة programme انا وراجلي نمشي لسابانجا يا بورصه، خاطر كل خطره نمشيو في les hôtels اللي يكونوا كاينين دايرين هكا soirée familiale. Déjà هما ما يديروهمش تاع الصباح، وراجلي ما يبغيش يقعد حتى الصباح، يديروها jusqu'à 12 ونص الوحدة هكا. هذيك هي نتعشى ومدايرين les chanteurs اللي يكونوا كاينين، وكي تجي 12 نقولوا 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0، ايوا صاي نعنقوا كاع بعضياتنا ونبوسوا بعضياتنا وبعد نمشيو نرقدوا. هذه هي normalement، هذا هو ال programme تاعي. بصح ان شاء الله بالك راني نخمم، بالك نلمكم في كاش بلاصة نفوتوها مع بعض، مانيش عارفه، ما نوعدكمش، بصح دوك نرد عليكم. خاصني نشوفكم بلاصة ونقول لكم شحال le prix ولا شحال la nuit. وماذا بيا ما كرهش نفوتوها كاع حنا الجزائريين، ماذا بيا surtout ولا كانت انا اصلا نص صحاباتي كاع متزوجين، اللي دايين تراكا اللي دايين جزائريين، وماذا بيا نتلايم معاكم، ما كرهتش خير من اللي نفوتها غير انايا واحمد مع اتراك. الفايدة والحاصل دوك نرد عليكم في story ورد عليكم تاني في الانستغرام، غادي نخليكم هنا الانستغرام تاعي كما العادة. مرحبا بكم. واش بغيت نقول لكم اليوم، صبحة بالدعاء نتاعكم. هذه يومين ما خدمناش، نهار الاول راكم عارفين كان كاين الماتش، والبارح ثاني week-end رقدت ثاني، نقول لك درت لا صبحت العشية la grasse matinée كما نقولوا. من الصباح نضت مع 11 ونص، مشيت درت لهم ال kahvaltı الفطور التركي نتاعهم، تقهوينا، هذيك هي منها قهوتنا منها فطورنا، واللي ترقت عاود ما نضتش حتى العشية مع 5، من 5 عاود درت لهم قريت لهم انا واحمد قليدنا، درت الحريره قليت les escalopes. ما بغيت ندير لا vlog لا والو، بغيت نريح انا وياهم، وزدت عاودت وليت تفرجت الماتش، وقلت لكم درت les côtelettes ودرت الكفتة ومقارون وسلاطه. هذه هي كلينا ونضنا. ما رقدتش ثاني حتى 2 3 على خاطر من الصباح وانا راقده. هذيك هي بالليل قعدت قاعدة. نقول لساميه تحية كبيرة ليك ma chérie. واش بغيت نقول لكم اليوم، واش غادي ندير لكم، غادي نلبس لكم les modèles اللي هذه شحال وانا وعدتكم فيها. الحاجة اللي راه باقية فيها la taille تاعي غادي نلبسها، حاجة اللي ماش باغية دوك مانيش عارفه كيفاش نشوف، ما على باليش واش راه باقي واش ما راهش باقي، على خاطر شريت منهم les séries بالزيادة وراهم باقي، مانيش عارفه واش نبعت غزلان واش ما باعتش. غادي نلبسكم وغادي تشوفوا، غادي نلبس لكم وتشوفوا واسم راه باقي لي. وفي حاجة اللي فرحتني وراه عطيتني الطاقة الايجابية بزاف بزاف، تعرفوا واسم هما لبسكم واسم. غادي نقول لكم حاجة اللي عطتني ثقة ايجابية هي les vocaux تاعكم. غزلان ناس répondé على les messages ونسمع كاع l'opération اللي درت لهم، كاع الناس دعات لي ودعات لي واحد الدعاء ما تامنوش عقلكم. وانا نقول لهم هذا علاش راهي يدعيو لي، تقول لي لا ماما لا كي درتي لها l'opération هذه بالسيف عليا بلا جميل، كما قال لك والدينا علاش جابونا، علاش جابونا، ها هما كما قال لك كي كنا صغار هما نتهلاو فينا، كي نكبروا عاود خاصنا نردوا لهم جميلهم، وسما ردينا ما غاديش نردوا لهم جميلهم. نقول لكم الله يسمح لنا من الوالدين، ونبغيكم موت عليكم، ربي يخليكم ليا وبقاو معايا. Les filles شوفوا هذه Burberry la veste كيما هكا طويلة، هذا يجي 3 pièces Burberry كيما هكذا، فيه تاني الجيوب القرمونه تاع ال survêt، شفتو شعري القرمونه هذه، وتحمي تحمي تحمي تهبل. واسمو ال survêt من التحت ما يجيش في الرجلين، ما يجيش مزير، كاين اللي يبغي وكاين اللي يبغي هكا محلول، هذا يجي هكا محلول. غادي نهود لكم شوفوا يجي محلول ما يجيش. والتريكو هذا ثاني يجي هاود. ها صحابي العرب اللي بغاو يدركوا Burberry تهبل. هذه واسم راه باقي فيها ولا ما راني باقي فيها، مانيش عارفه واسم باقي فيها، بالك ال S وال M وال L. وال XL بالك ولا ماني عارفه. المهم باقي فيها ال XL، XL كملت. المهم ها هو ده، غادي نوريكم موديل واحد اخر انا عجبتني تهبل. شوفوا وقلبهم كبير، هذا راني لابسته ال L، قلبه كبير. او البنات شوفوا هذا ثاني شحال شباب Fendi. ما تعرفوا شحال بيني رقيقه، بيني رقيقه. شوفوا علامة، بصح هذا ماشي غير deux pièces. وباش تقولوا لي سندس بيعينا غير survêt بلا la veste، انا واش نخلي la veste؟ انا يعني جبتهم complet وراني دايرتهم bon prix. ها هي la veste نتاعها، الا par exemple هي ما تلبسيش هكا عطيها لبنتك ولا تبراسك. هذه ثاني راني لابستها ال L، وهذه ماشي 3 pièces، هذه 4 pièces معاها حتى ال chapeau Fendi. شوفوا شحال جاني شباب، قول الصح جاني هبل. مع الخارج عندكم الشتاء وعندكم البرد ويحمي. شوفوا غير هاد ال survêt لبسوها لروحها، هيا شوفوا مقطنه، خفتوا تلقاو ياك لحمي يقول لك هادي سندس مهبوله، راني لابسه tricot peau من تحت. البرد راه عندنا، على بالكم مانيش لابسه غير tricot peau من تحت، راني لابسه حتى panty من تحت. البارح العظم اقسم بالله لا في ركبتي هنايا حسيت البرد داخل لي، قديش اليوم راني لابسه صباحه بال panty، قلت والو يقبضني الروماتيز والو، الشيكي والبريكي كان بكري. المرا كي تزوج تجيب الدراري كاع المرض اللي ما يكونش كما قال لك في ارض ربي واللي فيها الفايدة والحصاد. شوفوا هذه هي الطولة تاع la veste، راها عند الركبة وانا طويلة راكم عارفين. شوف تهبل، تبغي تلبسي هذه مع فيستا واحدة اخرى، تبغي تلبسي هذه ماشي بشرط تلبسيهم غير complet، تقدري تلبسيهم complet كيش ما تبغيو. المهم انا ما ضيعت لكمش الوقت. الواتساب وين تبعتوا باش بغيو la commande، نتوما عليكم غير ترفدوا screenshot par exemple، صوريني وقولي اللي ت répondre عليكم في الواتساب خاصني هذه ولا بشحال هذه، ونزفتوها لكم à domicile، نزفتوها لكم حتى للدار ان شاء الله. فهمتوا؟ غنبين لكم قدام. شوف مش باغي نقلعها انا ثاني، غادي ندي وحده هذه، راكم عارفين انا نبغي هاد الصوالح موت عليهم. البنات بغيت نوريه لكم في الزنقة على خاطر هبلت، غادي ندير لكم مانكا في الزنقة واحد هذه في خاطر 1 2 3 viva l'Algérie. البنات عندكم بغيت نوري لكم هذا فيه لاستيك من تحت، شوفوا فيه لاستيك تبرادي ال panty الاخرى، شوفوا ال panty الاخرى. نسيت باش ما تبهدليناش. ايوا هذا ما بيناتناش. panty اللي لابسه panty، قلت لهم بلي لابسه panty من تحت البرد. ليفي هذه تاني Fendi بصح الداخل غير كيف كيف. واسم هي هذه la veste نتاعها coupée، اللي ما يبغيش الطويل اللي يبغي يلبس حاجة coupée. فيها تاني زوج جيوبه بصح survêt الداخل تحمي تهبل تهبل. شوفوا كيفاش دايرة، ما فيهاش القرمونه، هذه تجيب لها قرمونه. وفي الحقيقة ال L كملت، راني لابسه ال M. شوفوا في اليدين جايتني شوية قصيرة، هذه la taille M، انا ما تجينيش على خاطر انا طويلة، يبان لي ما بقاش فيها ال L je pense، على خاطر ما لقيتش كاين ال M راها باقية. شوفوا البنات بغيت نعترف لكم بحاجة، هاد ال survêt نتاعها فيها القرمونه، حتى ما بقيتش la taille L وعكسني نلبس ال M هذيك وخفت لا تجي ولا ما تجينيش هي مع غير كيف كيف الموديل. راني وريت لكم غير كيفاش تجي à peu près، بصح الاخرى فيها القرمونه غادي نوريها لكم دوكا. شوفوا ها هي دي، هذه راه فيها القرمونه، والتحتاني غير كما هذه presque حتى هي فيها هكا مزير. شوفي هكا، هاي دي راني لابسها دوكا. les filles هذا تاني هبلني، على بالكم اللي لابسه la taille M. هذا هذاك ال Fendi مالي وكان سيته على خاطر ال Fendi زوج اللي la veste تاعه coupée ال même modèle. كي من هذا، parce que في ال M يجيني الخطر الاخر هذاك فيه القرمونه جاني علامه. غادي نوري لكم في السروال، السروال خشين ما يجيش transparent، شوفوا يجي خشين ومن الداخل شوفوا مقطن. شوف شانيل، بصح هذا ثاني فيه 3 pièces البنات. هذه هي la veste نتاعها، la veste تاعها جاية هكا في الكروبات. ها ال M، شوفوا هي ثاني ال M، وعلى بالي وليت تبلع عليه، بصح في ال Fendi جاكيت جاتني شوية صغيرة، باش تضربوا حسابكم وحده تكون طويلة ولا، بصح كيف اللبسه ما تجيش باينة ما جاتش، بصح انا يديا طوال. شوفوا ولا longueur تاع la veste هاي هادي شابه. احمد قال لي دي حتى هذه، قلت له ندي في ال noir، ندي في ال blanc، واش نبيع كلشي نديح. سخنت تهبل البنات، حتى هي في رجلين هكا فيها لاستيك. علامة ماشي غير تقدروا تبلعوها حتى كيما هكا، تبلعوها في النص، تبغيو تزيروها من هنايا تجي تزير هنايا تحت la poitrine. الجيوبه شوفوا كيفاش دايرين الجيوبه هذه، ماشي غير اللي صحابين civilisés، صحابين الحجابات ثاني تجيكم تهبل، تجيكم علامة. البنات ماشي غير يعني جبت لكم هذا شانيل جديد اللي ثاني كيرمونا كيما هكذا في ال blanc، يهبل يهبل، la veste ثاني تهبل. شوفوا شكون اللي جات عندي؟ جيت انا. شكون نتيا؟ ايمان. سلام ايمان، كراكي؟ لاباس وانتيا؟ الحمد لله. دات عليا الصوالح شات، نقولها بارك الله فيك ربي يكثر خيرك، توري لها مواسم داتها فرحانة بصوالحها. هايتي دات هادي اليوم كنت ماشي نوريها لكم، بصح لا غالب صايرة داتها، باقية وحده، باقية وحده. la taille اللي داتها هي 36، ها هي داتها هادي Louis Vuitton جاية هكا طويلة، ودات هادي عشقها كاع فيستاتياتهم، وهي تقولي لا فيرساتشي، انا نقولها الاخرى جاتك شابه، تقولي لا هادي لا لا كما قالت. دات هادي وراه باقية وحده في 42 التالية، هاي هادي ما شاء الله. ايوا مريم واش تقولي لها؟ شابه بزاف. الله يسلمك. واش تقولي لهم؟ عرفنا من السلعة. واش تقولي لهم؟ قول لهم يحبسوا دوس نموت عليها. لا لا واش قلتي لي؟ واش قلتي لي؟ وشنو؟ نبان كما في الكاميرا؟ لا لا ماشي سمينه، لا ما شاء الله شابه. ها قولي لهم بزاف شابه. لا لا ماشي على الزواج، نقول لك باللي راني وماشي سمينه. ها هي اللي راني حوس عليها. ما شاء الله. كاين اللي حاسبني انا نلبس 48، عندها عيال شابين ما شاء الله. سلمك عينيك هما اللي شابين، يحفظك وبارك الله فيك، وان شاء الله كل خطوة بحسنه. عبالك قاعدة نحسب في الايامات وقتاش نجي لعندك. يحفظك بارك الله فيك، مرحبا بك في اي وقت. ونبوس اختك، اختك تبغيني اكثر منك. شاهينات نقولها انا ثاني نبغيك اكثر من اختك. لا شاهينات سيرين وليديا، شاهيناز وسيرين وليديا، سماتكم كاع شابين يهبلوا، ربي يخليكم ليا ونبغيكم موت عليكم. ما تنساوش ال like. OK. ايوا هذا ما كان نقول لكم، بقاو معايا راها جاتني درت off، كنت نلبس لكم هذه، بصح انا قاعدة معاها هي درت لها turc café ميديه، عجبتك القهوة؟ هايلة. شفتها كامل ما خليت. بصحتك بصحتك. ايوا نسقدها ونجي لعندكم. حبايبي هيا دي ايمان مشات، دوكا راني ولينا لل sérieux. البنات انا هذه سيلين ما كنتش نبغي هاد la marque يعني، بصح شفت الناس غير اتراك يموتوا عليها، غير اللي تجي تقولي عندك سيلين عندك سيلين، جبت لهم سيلين. الموديل شباب، ما باش ما نلبسهاش نقول لكم نلبسها. كاين شابو، وهذه اللي راني لابسته la taille M باش يكون عندكم علم، la taille M. ها فيها الشابو تاع la veste، وشوفوا تبغي ديريها هنايا الا كنتي سمينه، الا كنتي la taille تاعك زعما رقيقه تنجمي ديريها في ال deuxième، عندك le choix كش ما بغيتي. داخل blanc، السروال تاني تاعها يهبل. شوفوا les survêts presque كاع la même chose. هنا ثاني كاتبين Céline. La veste شوفوا تجي هكا تهبل. انا كاع les modèles ما عاجبيني والله، لا les modèles كاع عجبوني. ماشي غير باش تشوفوا هذه الامله اللي لابسها راه جايتني top. مش عارفه لا نقص ولا شيانيت ولا ما راني عارفه، بصح هذه الامله اللي لابستها شوفوا la veste تجي فوقها 3 pièces. هذه mes amies d'amour. كاين عاود هذه فيرساتشي، شوفوا فيها جيوب هكذا، هنا كاتبين فيها فيرساتشي. هذه bien sûr تجي la veste بوحدها، la longueur تاعها ها هي هذه تجي حد لهنايا. باقيين لي زوج توا، لا باقيين هذه وباقي واحدة اخرى، ها هي في البوردو، هاد la couleur bordeaux. شوفوا شحال شابه. هاي هادي شوفي la longueur، بصح تجيب la survêt تجيب وحدها. يعني كاين هادي ثاني Guess، هادي راني لابسها la taille L les filles. شوفوا تي تهبل وتحمي. كاين ثاني في البوردو وكاين في هاد تجي مع تجي علامة، كاين هكا وكاين البوردو. ها هذيك الماركة اي Prada، bordeaux Prada نيشان. شفتو باش عرفت لي غيزان راها خير مني، والله لا راه خير مني. كاين برادا هنا ثاني، Prada خاصكم même modèle، هي ثاني تدفي ما خاوياش من داخل، حتى هي فيها الجيب ولاستيك من تحت. هذه من تحت ما كايناش لاستيك، هذه تجي فيها لاستيك من تحت. شوفوا كاين البرادا، اللي يبغي برادا واللي يبغي في الفاغ، اللي ما عندهاش الفاغ كاع ثاني تهبل. شوف فيها جيب طرططا جواري. وكاين ثاني survêt غير كيما راني لبسها، غير كيف كيف Christian Dior. هنا كاتبين Christian Dior في الجيب Christian Dior، و la veste ها هي هذه. راني عارفه لا S ولا ال M ولا راني غير لبست. ها هي هذه في اللبسه يجيو يهبلوا. قدرت نبلعها هذه normalement تجيني طايله على بالي. ها هي هذه هي ثاني تاع Christian Dior. وكاين ثاني تاع محتجبات يجيو طوالي لتحت، يعني عكزانه دروك نلبس تجي هكا Christian Dior الى لتحت هكا تهبل بها بال pantalon. survêt غير كيما راني لابستها، بس هي هذا الجيلي يجي courte كيما هكا ديكولتي كيما نقولوا، واليدين يجيو هكا فيها بالبونطالون. اما لي دوك خطره جاية عاود نزيد لكم فيديو واحد اخر، نزيد لكم اللي ما لبسهاش غادي نلبسوه لكم ان شاء الله. اليوم هذا ما كان على خاطر كي بدي نعرق عاود بدي نعرق لكم القش ونبقاو في المشاكل من بعد، لا يبعد علينا المشاكل. المهم دروك نقول لكم راه كاين صوالح اخرين وراه كاين des trucs كاع ب 15 اورو راني نبيعهم كاع بزاف صوالح، les robes و les survêts وكاع راني دارتهم 15 اورو. كي تواصلوا في هذا الواتساب هذا الا تساعدني نحضر ندير لكم فيديو راكم تشوفوه في اليوتيوب. الا ما قدنيش الوقت وما درته لكمش ان شاء الله قولوا غير اللي ت répondi لكم في الواتساب، قولوا لنا صوالح تاع 15 اورو توري لكم. هذا ما كان. وكاين هذا ثاني شباب راه باقي فيه غير زوج تواله، بغيت نلبسه لكم بصح والله لا عييت. هذا ثاني يجي كيما هكا une robe، ولا تبغي تلبسيه مع تجين لداخل. انا لبسها هذا مع panty والبوسي يجي يهبل وحامي. المهم نقول لكم تهلاو في رواحكم، نشوفكم غير فيديو ان شاء الله. راني فرحانة بكم، وميرسي على ايمان اللي جات والناس كاع اللي جاتني اليوم، نقول لهم ميرسي بوسه ليكم كبيرة، بوسه عليكم. ان شاء الله نشوفكم في غير فيديو تالمو يحبي وزايد لي الكليمه راه طلقها لي في الحانوت، اللي باغي نطرطق على بها قلت لكم ما نزيدش نلبس، عييت. وغسلان ثاني ما راش في خاطرها، ما اللي كاين دير خطره جاية نزيد نكمل لكم فيديو. وتعليكم. دركا كرشي راها دير خر غر غر، نمشي ناكل عشان مامي. صحاب فطوركم، تهلاو في روحكم، نتلاقاكم في غير فيديو ان شاء الله.